ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. النهارده في اسرار وفوائد هنتكلم عن اقدم الادويه على الاطلاق. اول دواء عرفته البشريه. النهارده هنتكلم عن العسل. طبعا احنا كمسلمين العسل عندنا يعتبر من الادويه المقدسه. ربنا ذكرها في القران وذكر ان فيها شفاء للناس وامرنا اللي احنا نتفكر فيه. من ضمن الحاجات اللي انا عاوزك هتساعدك اكتر في اللي انت تتفكر في معلقة العسل، اللي انت لازم تعرف ان معلقة العسل دي مجهود نحلتين طول عمرهم. النحلة طول عمرها كل اللي بتنتجه نص معلقة صغيرة من العسل. يعني المعلقة الصغيرة مجهود نحلتين من اول ما النحلة بتطلع من البيضة لغاية ما بتموت. النحلة عشان يعمل لك كيلو عسل محتاج اللي هو يزور 6 مليون زهرة. العسل لازم تاخده كل يوم. لو انت ذكر يوميا لازم انا لو انا ذكر لازم استخدم كل يوم العسل، طالما انا مش ماشي على الحمية بتاعة الكيتو. الحمية بتاعة الكيتو هي النظام الغذائي الوحيد اللي ما ينفعش فيها ان المريض ياخد لا عسل ولا سكريات لفترة محددة لغاية ما بيعالج مقاومة الانسولين. ولكن في الوضع الطبيعي طالما انا ذكر وطالما انا معدي السنة بعد السنة من العمر، لأنه طبعا في أول سنة من العمر في الفترة اللي هي بتاعت الرضاعة من اليوم الأول لغاية نهاية السنة في فترة الطفولة أو فترة الرضاعة ما ينفعش اللي احنا بندي للطفل الصغير فيها عسل. ده ممنوع بالدراسات والأبحاث اللي اتعملت عنه. العسل بيرفع هرمونات الذكورة، بيقويك كذكر ويخليك قوي، يخلي عضلاتك قوية ويخليك دايما فايق ويخلي معدل الأنسولين عندك طبيعي ويمنع عندك مقاومة الأنسولين، لأنه بيزود هرمونات الذكورة. أي شيء بتزود هرمونات الذكورة فبتقلل الأنسولين وبتخليه في معدله الطبيعي، وإذا قل الأنسولين منعنا أكتر من 85 مرض زي ما دايما بشرح في الحلقات بتاعة أسرار وفوائد، ودايما بتكلم عن موضوع مقاومة الأنسولين. العسل منشور عنه 164 اللي بيعالج 164 مرض، 67 تأثير وفايدة للجسم، أكتر من 211 دراسة وبحث. أول الدراسات اللي اتنشرت عن العسل في 28 مارس 2016 في الفلبين إن العسل فعال جدا في علاج تقرحات والتهابات الفم. فاكرين مين اللي كنا بنتكلم عنه في علاج التهابات وتقرحات الفم؟ الحلقة بتاعت العرقسوس. اما احنا قلنا اللي انت ممكن تجيب العرقسوس وتتمضمض بيه وبعد ما تتمضمض طبعا تغليه في ميه الاول، وبعد ما تغليه في ميه تاخده وتتمضمض فيه وبعدين تبلعه. لو انت مش مريض ضغط، لو مريض ضغط ما ببلعوش. بعد كده انت ممكن تستخدم العسل كدهان على القرح بتاعة الفم. يبقى انت كده استخدمت دوايين مع بعض فعالين جدا ومنشور عنهم دراسات في تقرحات الفم، سواء العسل او العرقسوس. بدأنا ان احنا نعمل تجمعات اهو زي ما وعدتكم، اللي احنا هنبتدي ناخد الايتمز او المفردات بتاعة النباتات الطبية، وبعدين بعد كده هناخد الامراض، وما هناخد الامراض هنجيب النباتات الطبية اللي احنا اتكلمنا عنها في الحلقات بتاعة اسرار وفوائد. العسل وزيت الزيتون وشمع النحل في الدراسة اللي اتنشرت في 2 فبراير 2006 في أمريكا بيعالجوا الشرخ الشرجي علاج تام، وبيعالجوا كمان النزيف والحكة اللي بيكون موجود في الشرج نتيجة الشرخ الشرجي ده. يعني الناس اللي بيكون عندهم يا جماعة شرخ شرجي بيبقى عندهم ألم شديد جدا في الشرج، تقل، حكة، نزيف. لو انت استخدمت الخلطة 1:1:1 نسبتها 1:1:1، الخلطة دي عبارة عن عسل مع زيت زيتون مع شمع نحل. بنجيب الثلاثة مع بعض وبنحطهم في طبق ونحط الطبق ده في الميكرويف لغاية ما الشمع يدوب، وبعدين تخلطهم مع بعض كويس جدا وتستخدمهم كدهان على الشرخ الشرجي. يعالج لك الشرخ الشرجي تماما في خلال 4 أسابيع طبقا للدراسات اللي اتنشرت في أمريكا. العسل في 1 ديسمبر 2003 اتنشر عنه دراسة برضه بنفس التركيبة دي، زيت الزيتون مع العسل مع الشمع اللي احنا بنحطهم في طبق
بنسبه 1:1:1، وتحطهم في الميكرويف او الفرن او في حمام ميه، اللي احنا نجيب حله كبيره ونملاها ميه ونجيب حله ثانيه صغيره اصغر منها، والميه تكون على البوتاجاز تكون سخنه بحيث اللي هي تدوب الشيء اللي في الحله اللي في الوسط، بنسمي كده حمام ميه. العسل بنسبه 1:1:1 مع زيت الزيتون مع شمع النحل فعالة جدا في علاج الصدفية وعلاج التهابات الجلد، زي التهابات الجلد اللي بتكون مصاحبة للناس اللي بيكون عندها حبوب شباب، زي التهابات الجلد اللي بتكون مصاحبة للأطفال الصغيرين اللي بيجي لهم التهابات الحفاضات، زي ما هنشوف الدراسة اللي هنشرحها النهارده برضو. العسل في 30 سبتمبر 2010 في باكستان اتنشر عنه دراسة اللي هو فعال جدا في علاج الحروق وآثار الحروق. لو لا قدر الله حصل لك حرق وانت في المطبخ، انا قلت في الحلقه بتاعه زيت السمسم ممكن تستخدم زيت السمسم، وقلنا ان زيت السمسم ده اللي بيتعمل منه الكريم المشهور اللي اسمه ميبو. كذلك برضو العسل فعال جدا في علاج الحروق، يبقى انت عندك هنا دوايين في المطبخ اهو، زيت السمسم والعسل فعالين جدا في علاج الحرق. بلاش ان انت تروح تجيب معجون السنان والحاجات الغريبه اللي بتتم دي، العسل وزيت السمسم فعالين، وما تستخدمش الحاجات الا اللي منشور عنها دراسات. الدراسة رقم 5 في 4 يوليو 2019 في الأردن، إن العسل ليس له مثيل في رفع هرمون الذكورة اللي أنا قلته في أول في المقدمة. قلت لو ذكر يوميا لازم يستخدم العسل. أنا بستخدم العسل كل يوم، أنا أوريك العسل بتاعي اللي أنا بستخدمه، وأعلمك في حلقة النهاردة بالمناسبة إزاي اللي إحنا نفرق بين العسل المغشوش والعسل الطبيعي الصافي اللي بيطلع فعلا من النحل. الدراسة رقم 6 في 30 نوفمبر 2007 في أمريكا، إن العسل فعال جدا قبل النوم ب30 دقيقة في علاج الكحة الليلية، وإن تأثيره في علاج الكحة الليلية أقوى كمان من الأدوية المخدرة اللي بتستخدم في علاج الكحة، زي دواء مشهور جدا اسمه الديكستروميثورفان، ده مخدرات بنستخدمه في تهدئة السعال. العسل أكتر أمانا وفاعلية في علاج الكحة الليلية للكبار والصغار. أنا من كام يوم يا جماعة حصلت لي المشكلة دي، جيت أنام قعدت أكح كحة شديدة جدا، أخدت معلقة كبيرة عسل على طول في ثانية، والله يمكن ما كملناش 5 دقايق كان الموضوع انتهى وخلص. فلذلك لو جيت لك كحة أول ما على طول اطلع يجري على المطبخ وخد معلقة كبيرة عسل، تلاقي الموضوع انتهى. العسل في 29 إبريل 2016 بحث معمول عنه في إيطاليا إن هو قادر على إخراج بواقي المبيدات الحشرية من جسمك، وقادر على إخراج بواقي مبيدات الأعشاب من جسمك واستقلابها وتخليص جسمك من السموم المتراكمة فيها اللي بتكون متراكمة في الخلايا الدهنية بتاعتك. لاحظ إن المبيدات الحشرية ومبيدات الأعشاب دي بيكون لها تأثير استروجيني. العسل اتفقنا اللي هو بيرفع هرمونات الذكورة بيخليك قوي، وكذلك برضه بيرمي كل السموم اللي لها تأثير استروجيني اللي هو التأثير المضاد لهرمون الذكورة اللي هو الهرمون الإنثوي. فالعسل بيخرجها وبينظف جسمك من السموم ومن بواقي المبيدات الحشرية والعشبية اللي بتكون بتدخل لجسمك من الألبان من الخضروات ومن الفواكه اللي بتكون مرشوشة، ومن اللحوم زي الفراخ والسمك واللحوم الحمراء اللي بتكون فيها بواقي مبيدات في لحومها. العسل في 1 مارس 2004 في دبي اتنشرت عنه دراسة مع زيت الزيتون مع الشمع، برضه نفس التركيبة اللي احنا قلنا عليها قبل كده، اللي هي فعالة جدا في علاج كل أنواع التنية، زي التنية اللي بتحصل لمريض السكر بين صوابعه، اللي بتتسبب ان مريض السكر بعد كده ممكن لا قدر الله يحصل له بتر في صوابعه بسبب اللي التنية بتعمل التهاب مزمن، وممكن الالتهاب ده يؤدي في النهاية لحدوث تقرحات، والتقرحات ده تعمل قرحة قدم سكري، وقدم سكري تعمل غرغرينة، وما تقفلش القرحة دي. العسل يقتل أول ما تحصل التنية دي مباشرة عليك وعلى العسل مع زيت الزيتون مع الشمع بنسبة 1:1:1، وحطهم في الميكرويف لغاية ما يدوبوا مع بعض. ما عندكش ميكرويف استخدم فرن، ما عندكش فرن استخدم حمام مية، مفيش مشكلة خالص. في 1 فبراير 2005 العسل اتعملت دراسة عنه في دبي برضو، إن العسل مع زيت الزيتون مع الشمع الثلاثة دول مع بعض مخلوطين مع بعض بنسبة 1:1:1 بيستخدموا في علاج التهاب الحفاض لدى الأطفال. والله أنا بشوف يا جماعة أطفال صغيرة عندها التهاب حفاض مشويين، والله مشويين كأنه شوي مش التهاب حفاض عادي. أنت ممكن تعمل حاجة ظريفة جدا، ممكن في كريمات موجودة في السوق فيها زنك مع زيت زيتون زي الزنكوليف، ممكن تبقى تجيب الكريم بتاع الزنكوليف ده وتخلط عليه الشمع والعسل
وطبعا اتفقنا برضه تدخلهم مع بعض في الميكرويف عشان يبقوا وحده واحده وتستخدمهم للطفل. تركيبه فظيعه، روعه، ممتازه جدا لعلاج التهابات الحفاضات لدى الاطفال. انا مش عاوز ان انا اكمل في الدراسات اكتر من كده، ان العسل محتاج حلقات وحلقات وحلقات عشان نتكلم عنه. تعالى مع بعض يلا في الجزء الثاني من الحلقه بتاعت النهارده، هنتعلم فيها مع بعض ازاي اللي احنا نكشف غش العسل. ورجعنا لكم في الجزء الثاني من حلقه العسل. هنشرح مع بعض ازاي اللي احنا نقدر نفرق بين العسل المغشوش والعسل الطبيعي، وهوريكم بعض انواع من العسل المختلفه عشان ما تكونش قلقان بس وانت بتشتري العسل. يعني اول حاجه لازم تعرف ان العسل ممكن يكون ليه اشكال وانواع. يعني مثلا العسل ده كانه عامل كريستالات، ما تقلقش، ده الطبيعي بتاعه. العسل ده لونه غامق، مفيش مشكله خالص، طبقا لنوع الزهره اللي بيطلع منها العسل يا جماعه، فبيكون شكل العسل عامل كده، فمفيش قلق خالص. شايف العسل ده العسل اللي انت متعود عليه، اللي هو العسل الصافي زي العسل بالظبط بتاع اللي هو نوارة البرسيم او عسل الموالح، بيكون تقريبا بالشكل ده. دول نوعين من العسل، فيهم واحد مغشوش وفيهم واحد سليم. هنعرف ازاي نقدر ان احنا نكتشف غش العسل بعمل اختبار بسيط جدا في المنزل. ادي كوبايتين ميه هم يكونوا شفافين، هنملاهم بميه سخنه من الحنفيه اهو، ميه سخنه من الحنفيه عادي خالص اهو. ميه سخنه من السخان عادي بتاع الحنفيه. وهنحط معلقه صغيره من العسل ده ونشوف ايه اللي هيحصل. شايف ايه اللي حصل اهو؟ داب وعمل شبه الفوار، حاجه بسيطه كده، وهو نازل مش ماسك في بعضه. لكن شوف ده بقى العسل الطبيعي. الاولاني ده كان عسل مزور اهو، زي ما انت شايف اهو، نازل أهو، ماسك نفسه، ما بيدوبش بسهوله في الميه السخنه، وترسب تحت في الكوبايه بدون ما يدوب. ده العسل الطبيعي. الاولاني العسل المغشوش، والتاني العسل الطبيعي اهو. زي ما انت شفت ده الفرق ما بين العسل المغشوش والعسل الطبيعي، باختبار بسيط جدا ممكن نعمله في المنزل. اتمنى ان تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد عن العسل عجبتك. ما تنساش ان انت تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، ما تنساش ان انت تفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم التغذيه العلاجيه والنباتات الطبيه. ما تنساش ان انت تشير الفيديو لاصدقائك واحبائك على الفيسبوك وعلى الواتساب. ولو انت عاوز اي طلب او اي مساعده مننا، اعمل فيديو وابعته لنا على الصفحه بتاعتنا الموثقه على الفيسبوك، هتلاقي الرابط بتاعها في صندوق الوصف بتاع الفيديو، واطلب اللي انا عاوز اشوف الرد بتاع الفيديو ده في حلقه اسرار وفوائد. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.